السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. اليوم إن شاء الله نشارك معكم هذا الموديل هذا ديال التكشيطة مخدومة بالثوب ديال المبرة ومخدومة بالطرز الرباطي، يعني درنا لها الطرز الرباطي جا في الصدر وجا في الكمام، وحتى القفطان التحتاني تا هو راه داير ليه الطرزة، يعني الطرزة سلتة هابطة من الفوق حتى لتحت. هذا الموديل هذا ديال واحد المتتبعة ديالنا كاينة في فرنسا، تواصلت معنا في الواتساب قالت لنا بغيت تصايب هذا الموديل هذا، وصايبنا لها، تكلفنا بالثوب وخياطه، ودابا ان شاء الله غادي نرسلوه ليها. الا عجبك هذا الموديل كتسكرينيه وتصيفطي لنا في الواتساب، وكنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بالثوب وخياطه. الارسال راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كيوصلك حتى للدار. يعني الموديل ديالها كيجي راقد ورائع، الثوب ديال المبره ودرنا ليها الطرز الرباطي، يعني مخدومة كلها بالطرز، الخدمة ديالها كتجي حتى هي راقية. الثوب التحتاني راه درنا ليها الثوب ديال كريب، يعني اللي بغيت تلبسي غير القفطان بوحدو التحتاني يعني راه كتلبسيه. هذا هو القفطان ديالها، القفطان حتى هو درنا ليه الطرزه، يعني جات بهاد السلته هادي وبالصفه عريضة، مخدومة بالصفة عريضة وبالطرز الرباطي. الكمام تما راه مطروزين، حتى اللي بغيت تلبسي غير القفطان هذا بوحدو راه كتلبسيه حتى هو، كديري ليه الحزام ديالو، يعني الحزام ديالو هو هذا، راه كيجي بالحزام، يعني جوج لبسات في لبسه وحده. قفطان هذا راه الثوب ديال الكريب، يعني ما درناش لا الثوب ديال الساتان، درنا لا الثوب ديال الكريب، كيجي راقد ورائع بالطريزات في الكمام، يعني الكمام تما راه مطروزين، درنا لها الطرز الرباطي في الكمام، السفيفه عريضة، يعني هاد السلته راه مشات معها حتى لتحت بالسفيفه العريضة ديال الحرير. توب كريب de soie حرير، qualité مزيانه ديال التوب. الا عجبك هذا الموديل راه كتسكرينيه وتصيفط لنا في واتساب، وكنقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بالتوب وخياطه، والارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب. شكرا لكم على المتابعة، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.